دعاء الكرب. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، واصلح لي شأني كله. لا إله إلا أنت سبحانك، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.